السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. حنايا في الملعب ديالنا الحمد لله حصلنا على نتيجه ايجابيه. كان بامكاننا اننا نسجلوا اكثر، لان عارفين الصعوبات اللي تقدر تواجههم في مقابلات خارج الميدان. الفريق الخصم هو امام الجماهير ديالو باغي يرضيه، لعب الكل. حنايا كنا لاعبين على اساس باش ما يتسجلش عندنا هدف. ممكن جاء هدف عن طريق ضربه ركنيه اللي ينتج عليها هدف السبق ديال الفريق الخصم، ولكن الحمد لله اللاعبين كما قلت لهم
بقاونا مركزين لان في اي سيناريو كنا متوقعينه. ممكن كيجاونا فرص اللي كنا نقتلوا بهم المقابله، ولكن كره القدم هي هذه. الحمد لله لاعبين داروا واحد المجهود كبير اللي تخلصوا عليه بالتاهل للدور الموالي. تنشكروا الجماهير اللي جات وساندتنا. ان شاء الله غادي نستعدوا ان شاء الله للمقابله. معنا رضا تاكناوتي، واحد من لي ستار ديال هذا الماتش هذا. رضا، اول حاجه مبروك. الله يبارك فيك. رضا، اليوم عشتوا صعوبات كبيره في الماتش. بون اول حاجه تنبغي نهنئ اللاعبين وتنبغي نشكرهم على المقابله اللي قدموا. جو سي باش جينا الرادس وتكاليفا للدومي فينال سي با فاسيل مع فريق كبير كنجم الساحل. دونك تنبغي نشكرهم على المقابله اللي قدمنا بجوجنا، وتنبغي نشكر اوسي الجمهور اللي جا حضر بكثافه. تنبغيو نهديو لهم هذا الانتصار هذا، والحمد لله منين دزنا لدور النصف. وبالنسبه للصعوبه تو سي اي ماتش حنا الكارت فينال سي لا ميم شوز، بحال يلعب في كازا بحال يلعب هنايا، فهمتيني. دونك لو بلوز امبورطون هو دزنا الحمد لله. الضغط كان كبير، قدرتوا تجيريو لا دوزيام ميطون. الضغط تيكون في اي ماتش حنا عندنا في كازا، فهمتيني. تنلعبوا في كازا مع اي فرقه، لا في البطوله لا الشامبيونز تيكون علينا الضغط، فهمتيني. دونك حنا الضغط بوتيتر مولفينو. كان الجمهور موراك عاونك شويه بيان سور كعاوني الجمهور ديالنا، تنبغيو نشكرهم. عاوني انا عاون اللعابه، والحمد لله دينا لهم هذا الفيكتوار وهذا الفوز الحمد لله. شنو هي الوقيته رضا اللي قدرتوا انكم تخطوا في هذيك الصعوبه مورا الهدف وتعودوا تدخلوا في الماتش؟ جو سي داك العام اللي فات لعبنا دومي فينال مع سان داونز، ماتش روتور، وكان بوتيتر في حاله الشكل ولا اكثر، فهمتيني. ولكن جو سي ملي كتكون ان جوار بروفيسيونيل تو دوا جيري هاد الصعوبات وهاد الاراق اللي تيكونوا. هلتي والله. هذه الشامبيونز ليغ. الفرق كلهم لعبوا على الحظوظ ديالهم في الملاعب ديالهم. حنايا في الملعب ديالنا الحمد لله حصلنا على نتيجه ايجابيه. كان بامكاننا اننا نسجلوا اكثر لان عارفين الصعوبات اللي تقدر تواجههم في مقابلات خارج الميدان. الفريق الخصم هو امام الجماهير ديالو باغي يرضيه، لعب الكل. حنايا كنا لاعبين على اساس باش ما يتسجلش عندنا هدف. ممكن جاء هدف عن طريق ضربه ركنيه اللي نتج عليها هدف السبق ديال الفريق الخصم. ولكن الحمد لله اللاعبين كما قلت لهم بقاونا مركزين لان في اي سيناريو كنا متوقعينه. ممكن كيجاونا فرص اللي كنا نقتلوا بهم المقابله، ولكن كره القدم هي هذه. الحمد لله لاعبين داروا واحد المجهود كبير اللي تخلصوا عليه بالتاهل للدور الموالي. تنشكروا الجماهير اللي جات وساندتنا. ان شاء الله غادي نستعدوا ان شاء الله للمقابله الجايه ان شاء الله بواحد اريحيه ان شاء الله في هذا الشهر اللي جاي ان شاء الله بحول الله. C'était un match difficile parce que Étoile ici il était venu jouer là, donc c'est que j'avais dit à match aller, donc on viendra ici pour arracher la qualification, on viendra pas ici pour jouer comme des femmes tout ça, donc on est des hommes, on a montré que les quoi qu'on est capable, on a arraché la qualification malgré la défaite. Inch'Allah, Dieu a fait grâce. On va corriger les erreurs, on va encore améliorer, on va faire des nécessaires pour taper encore la demi-finale, pourquoi pas gagner la Coupe de la Champions League. Quand vous voyez la demi-finale contre l'Ahli, C'est un grand match. El Ali, c'est un adversaire de grande taille, donc il faut respecter l'adversaire. Nous aussi, on va travailler, on va mettre tout en place et puis on va faire des nécessaires de nous-mêmes, Inch'Allah. Brahim Komara, félicitations tout d'abord. Comme c'était le match, c'était un match difficile. Ouais, très difficile, mais on s'attendait à ça. On savait que l'équipe de l'Étoile est une bonne équipe. Voilà, on a bien bossé durant la semaine et on perd le match 7, mais on est qualifié. Voilà, on est content, on est content de notre boulot. Quand vous voyez le match contre l'Ahli, Ouais, dans cette compétition, quand tu passes les phases de poule, c'est sûr que tu tombes sur des grandes équipes. Et voilà, on sait que l'Al-Ahly, c'est une grande équipe, comme le Wydad aussi. On va d'abord se concentrer sur le match de championnat et
bien préparer aussi le match de la demi-finale, Inch'Allah. Que dites-vous au public qui était... Oh, on l'a dit, merci d'abord pour le déplacement. Ouais, c'est pas vraiment injuste parce que perdre à l'extérieur 2-0, ça ne veut pas dire qu'on est déjà hors. Parce qu'on a une nouvelle chance la semaine prochaine, c'est à nous de tout donner, essayer de profiter de nos occasions et essayer de se qualifier. C'est essayer de s'améliorer, de ne pas répéter les mêmes erreurs qu'on a fait aujourd'hui, ça c'est clair, et puis essayer de marquer le plus de buts le plus possible. Moi j'ai confiance, moi je crois jusqu'à la fin. ديما فما في الكره كل اغلاط اذا ما فماش اغلاط فماش اهداف نحاولوا احنا نحطوا الوداد سو بريسيون نلزوه باش يغلط كيف ما صار لنا لهنا ونحاولوا باش نسجلوا عملناها قبل علاش لا توا مادام فما الكره ديما فما الانسان يكون طموح والانسان يكون ما يلوحش سلاح حتى للاخر كيما هما اللي يعملوا لعبوا حظوظهم حتى للاخر احنا نلعبوا حظوظنا حتى للاخر هكا ومن بعد المقابله جايه فما حديث اليوم شفتوا اللي معناها الجمهور كيفاش وحده قادر باش معناها باش يجيب طرح فما برشا معناها ساهم برشا الجمهور الوداد اليوم في الانتصار معناها بنسبه كبيره ساهم في الانتصار ان شاء الله نولي نراو جمهور في تونس معناها خاصه في المقابلات هذه بالعدد هذايا احنا جمهورنا ديما حاضر معنا صحيح مي ان شاء الله في رادس معناها يكون بالكونتيتي اللي كما توجدوا اليوم جمهور الوداد ويعاوننا ان شاء الله باش نرجعوا في النتيجه. با علاش الواحد ما عمره ما يسلم 2-0 ورجعنا حتى في سكورات اكثر من هيك وداير ليزيكيب اللي خرجت الكل في التور هذا خسرت دو بيوت ديكار كل حال احنا ما ناخذش عنا فيهم معنا نخموا على رواحنا باش نرجعوا من غدا نختموا على رواحنا نخموا فما دي لاكون الواحد لازم يصلحها من المدرب سورتو في التالي عنده برشا حوايج لازم يخدمهم. لما تشوفوا اليوم معناتها الجمهور نتاعهم كيفاش ساندهم لقصه لاخر دقيقه ان شاء الله معناتها الجمهور نتاعنا يقفوا رانا احنا قاعدين نصلحوا وجات بون بريود اللي فيها مقابلات كبيره كيما المقابله هذه نتاع شويه وقت لكن الماتش الجاي ناخذ الناس كل مع بعضنا ما نسلموش سواء اداره ولا ملاعبيه ولا اداره فنيه. Bon, nous on était déterminés, il y avait la grinta donc on était vraiment déterminés à faire ces matchs donc c'est pour cela qu'on a fait les matchs qu'on avait fait là. Bon, nous on est déterminés, on garde notre morale en place. On va y aller là-bas, on va faire le nécessaire de nous-mêmes. Je sais qu'Inch'Allah, on va se qualifier. C'est pas difficile, nous aussi on est des soldats. On part à la guerre, je sais qu'on va y aller là-bas, on va faire le nécessaire. الفارق هو اول حاجه كما شفت المباراه فالجمهور كان معنا وكان مساعدنا وكانوا حتى فريقنا كان مسيطر على المباراه كنا نتمناو نخلصوا المباراه بنتيجه اكبر وهذا الحين خلصنا الشوط الاول هنايا ومازال لنا شوط ثاني في تونس ان شاء الله. بيان سور كو سي ماتش ديفيسيل وان شاء الله احنا اون كونسونطري سور سا ونجيبوا ان شاء الله. Dans un match très difficile, à conseguir la qualification, je pense que se doit donner la félicitation à tous les Wydadi, à le public, à les joueurs, à les clubs, à tout. Match très difficile contre une grande équipe. Je pense que toujours le respect à l'adversaire, je pense que l'expérience dans le football, de les points de voix de le coach, de l'entraîneur, à mon avis, toujours le respect à l'adversaire, c'est essentiel pour gagner les matchs et pour bien travailler. De mon position, il y a beaucoup de respect pour l'étoile, pour les grands joueurs qu'il y a à l'étoile, pour les grandes équipes. Aujourd'hui, a fait un match, très grand match. A joué très bien football, très bon football. Nous, Wydad, nous avons fait un match aujourd'hui plus défensif, bien sûr. Ça, c'est comme ça, aller et retour. La victoire à Casablanca 2-0 a fait qu'aujourd'hui, notre équipe travaille beaucoup plus la part défensive. حبينا نرجعوا في النتيجه ما وفقناش ربي مالوريزمون نعرفوا اللي ترشح يتلعب سير دو ماتش ضيعنا ماتش لالي في ماتش روتور ما وفقناش ربي باش نرجعوا المقابله هذه نبنيو عليها تعرفوا اللي احنا توا ستاف تكنيك جديد فما اداره جديده زاده موجوده مازال عندنا استحقاقات اخرى مازال عندنا اهداف اخرى نحاولوا نبنيو على الماتش ان شاء الله نشكر الجمهور اليوم اللي يظل كان اللاعب رقم واحد في المقابله شجعنا من الاول حتى الاخر وقف معنا دز معنا كيف عادته حبينا نفرحوهم مالوريزمون الريزولتا ما تبعكش عملنا يمكن الماتش اللي كنا
وصلنا النيفو اللي نتصور ما كناش نتصوروا حتى باش نوصلوا له. النيفو هذا خلقنا برشا فرص مي مالوروزمون يظل ماتش اللي كان فاتال اللي نحن ما رجعناش في النتيجه مالغري لي فور نتاع الولاد ومالغري الفرص اللي خلقناهم ومالغري الجمهور اللي نشكره بالمناسبه اللي كان في المستوى واكثر زاد اليوم دز معنا من الاول حتى الاخر. هذيك الكره احكام الكره احنا عملنا اللي علينا مالوريزمون النتيجه ما تبعتش. احنا عملنا مقابله الشوط الاول والشوط الثاني ممتازه فسخنا فريق الوداد ضغطنا عليه فوق حطيناه سوبريسيون خلقنا فرص عملنا كل شيء. مالوريزمون الكره الاخرى كان فما ضغط على اللاعبيه طبيعي تسرع الاكسيتاسيون اللي نحبوا نسجلوا فيها هذاك يمكن اللي خلانا المساله الاخرى والتوش الاخرى ما كانتش صحيح. من بعد الماتش يمكن قلنا معناها من اللي غادي من الفاصون اللي خسرنا بها الماتش ماهيش كاتاستروفيك. يمكن ما لعبناش على امكانياتنا يعني لعبنا في الاهلي لعبنا في بلاتينيوم لعبنا في برشا ماتشات كنا نجموا نلعبوا ما خير. يمكن برشا بريسيون في الماتش اللي دوماج معناها لازمنا نتعلموا من الماتشات نتاعنا نعرفوا كيفاش نوقفوهم ونحضروا لهم من كي نلعبوا على الاكستيريور فهمت. دونك الاولاد ما شاء الله لاعبين الاقل واحد لاعب 20 ماتش شامبيونز ليغ دونك نورمالمون موجوده الاكسبيريونس كون نتعلموا نغلط نتاعنا. احنا جوال الروح الايطالي روما الالجيري نيري عليك يا شير الفيلي زور الشركه ندير حاله مع الحضره احنا جوال الروح الايطالي روما وشكرا عليك يا شير الفيلي زور الشبكة نديرو حالة مع الحمراء احنا جوانا الروح الايطالي حسوني علي يا شير فيلي زور الشبكة نديرو حالة مع الحمراء احنا جوانا الروح الايطالي روما الجيري